السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أطفالي الأعزاء، كنتمنى لكم إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن الأحوال. حصة اليوم إن شاء الله من مقرر لوازيس دي مو 3e année primaire، لا باج 138 et 139، يعني الصفحة 138 و 139. unité 5 exercice écrit et production écrite. مرحبا بكم جميعا في قناة تعلم واستفيد مع أم محمد. لا تنسوا أطفال الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. نبدأ على بركة الله. Premier exercice, je place les mots là où il faut. Je place les mots là où il faut. يعني هنا عندنا دي مو، يعني غنرتب هاد الكلمات في هذا الرسم هذا، يعني او il faut يعني في المكان ديالهم المناسب. عندنا لا بلوي، لا بلوي هي الشتاء، لي نياج هو السحاب، لا نيج الثلج، لو سوليي هي الشمس، لا مير البحر، ليكلير هو الرعد أو البرق. واضح؟ إذا لاحظوا معي هنا لا بروميير ايماج، هاد الفلاش عندنا هنا، هذا كنسميو هذا لا مير، هذا البحر. واضح؟ اذا هذا لا مير. واضح؟ اذا هنا غنكتبو لا مير. باش نكتبو لا مير ديروا لا مير هكذا. واضح؟ هنا لاحظوا معي اطفالي دوزيام فلاش، يعني هو السهم الثاني. عندنا سحاب دي نياج، ولكن شنو عندنا هنا؟ البرق. شنو هو البرق بالفرنسيه؟ هو ليكلير. واضح؟ اذا سوف نكتب هنا ليكلير. ليكلير. السهم الثالث أطفالي، إذن هذا سحاب. إذن سحاب هما لي نياج، لي نياج، لي نياج. هنا الشمس، الشمس هو لو سوليي، الشمس هي لو سوليي، لو سوليي. واضح؟ بقاولنا هنايا اللي ما كتبناش، هنا عندنا لا بلوي اي لا نيش. لاحظوا معايا جيدا في هاد الصور هنا اطفالي، هادو عباره عن دوائر صغيره، وهنا هادو عباره عن قطرات، اذا قطرات من المطر. وهذا ثلج، اذا هذا لا مير، عفوا لا نيج، وهذه لا بلوي. واضح؟ لا نيج، واخيرا لا بلوي. واضح؟ اذا اعيد، جو ريبيت، la mer, l'éclair, les nuages, le soleil, la neige, la pluie. هذا premier exercice. ندوزو la deuxième exercice. Je mets en ordre les mots et je les écris. يعني هنا عندنا كلمات غنوضعوهم في الترتيب ديالهم الصحيح وغنكتبوهم. عندنا هنا سي، لا، لو، في. إذا سي، لا، لو، في. إذا باش غنكتبو لو هو الماء، الماء هو الحياة، لو سي لافي. واضح؟ نبداو بلا ماجيسكول دائما، لو سي يعني الماء هو الحياة، لو سي لافي. واضح؟ لو سي لا في. دوزو لا دوزيام phrase. عندنا بلو، il aujourd'hui. بلو يعني تمطر، il تمطر، aujourd'hui هي اليوم. اذا غنقولوا aujourd'hui il pleut. واضح؟ اذا دائما نبداو بلا ماجيسكول، aujourd'hui il pleut.
aujourd'hui il pleut يعني اليوم تمطر السماء تمطر الشتاء تمطر d'accord إذن aujourd'hui il pleut. 12 le troisième exercice. Je mets en ordre les phrases et je les écris pour informer sur l'eau. يعني عندنا deux phrases. غنشوفوا شكون هي la phrase la première phrase ou la deuxième phrase. بدنا نقراو اولا les phrases. عندنا les nuages donnent la pluie et la neige. يعني عندنا les nuages يعني les nuages donnent يعني تعطي الشتاء والثلج يعني دون تعطي. عندنا la vapeur d'eau forme les nuages يعني تبخر الماء يكون سحاب. إذن الجمل الأولى هنا الجملة الأولى هي هذه واضح عندنا la vapeur d'eau forme les nuages. la deuxième phrase هي غنكتبوا les nuages dans la pluie et la neige. إذن on va écrire la vapeur. دائما كنبداو لا phrase أطفالي بلا ماجيسكول. la vapeur d'eau forme تكون forme des nuages virgule les nuages نكملوا حتى عندنا انفورم يعني خصنا نعرفوا على الماء واضح. les nuages donnent la pluie et la neige. دائما ردوا أطفالي الكتابة جيدا et la neige واضح نديرو بوان واضح. إذا جو ريبيت نقراو هاد الجملة عاوتاني. la vapeur d'eau forme des nuages. les nuages donnent la pluie et la neige واضح. دوزو لا ديكتي. je prépare ma dictée. je recopie les mots يعني غنعاودو نكتبو هاد لي مو. عندنا la nature protéger gaspiller d'accord. إذا غنكتبو أولا la nature protéger et troisième mot هو gaspiller واضح. إذا عندنا la nature هي الطبيعة. protéger هي تحمي أو لا يحمي. gaspiller هي ضياعة واضح أو لا ضياعة واضح. إذا ندوزو هنا كتبنا دي مو. هنا عندنا جو ريكوبي لا فراز يعني خصنا نكتبو هاد لا فراز. جو دوا بروتيجي لا ناتور يعني يجب علي أن أحافظ على الطبيعة. جو دوا بروتيجي. il ne faut pas gaspiller l'eau يعني لا يجب علينا تضييع الماء أو لا يجب علي أن أضيع الماء يعني il ne faut pas يعني ما خصناش ندير أو أنا ما خصنيش نضيع الماء واضح. إذا غنكتبو جو دوا دائما كنبداو بلا ماجيسكول. جو دوا يعني يجب علي حماية بروتيجي هي حماية لا ناتور هي الطبيعة. il ne faut pas gaspiller l'eau هي قلنا لا يجب علي أن أضيع الماء أن الماء ثروة ثمين أطفالي الصغار. il ne faut pas gaspiller l'eau point d'accord متفاهمين. ندوزو لا فراز 139 production écrite. j'informe sur le cycle de l'eau en 2 ou 3 phrases يعني نعطي واحد التعريف او لا اعرف على لو سيكل دو يعني هاد الدوره ديال المياه اللي عندنا في هاد ليماج هذا. عندنا مثلا غنبداو نكتبوا لو دو لا مير يعني هاد الماء ديال البحر. ركزوا معي هنا لو دو لا مير سيفابور يعني كيتبخر يتبخر. لير غوفروادي يعني هاد لو فون لير هو الرياح او لو فون
يعني refroidi يعني كيبردو ملي كيطلع هاد لا فابور ديال هاد لودو هاد ديال لو كتبرد كيفورم هاد ملي كيفورم دي نياج يعني كيتكونوا سحاب هاد السحاب هادو كيعطيونا سو فورم دو لا بلوي او دو لا نيج يعني كيعطينا تساقط الامطار اولا الثلوج. واضح؟ اذا هذا كله تعريف على هاد لو سيكل دو لو يعني تدوير المياه. اذا غنكتبوا اولا لو دو لا مير يعني ماء البحر. لو دو لا مير سيفابور يعني يتبخر. سي vapeur فيرغول l'air او لو فون. l'air هو الهواء. l'air refroidi يعني كيبرد يبرد اولا كيبردو. refroidi او اي دي اي تي. refroidi قلنا كيفورم refroidi كيفورم دي نياج يعني ملي هاد الهواء كيبرد لينا هاد لافابوراسيون كيتكونوا لينا سحاب. واضح؟ l'air refroidi هاد قلنا refroidi devient des gouttes d'eau يعني كيوليو لينا قطرات من الماء. واضح؟ devient des gouttes d'eau اولا تصبح قطرات مائية. هاد القطرات المائية هي اللي كتكون لينا سحاب. des gouttes d'eau يعني قطرات من الماء. كيفورم يعني هاد القطرات من الماء كيفورم يعني التي تكون او تعطينا دي نياج يعني سحاب. كيفورم دي نياج اي هاد لي نياج نقولو ايلو يعني والماء ديال هاد لي نياج يعني طومب سو فورم يعني هاد الماء ديال هاد لي نياج يعني سو فورم دو لا بلوي او دو لا نيج. واضح؟ يعني ايلو طومب سو فورم يعني على شكل. واضح؟ سو فورم دو بلوي على شكل امطار. دو بلوي او دو نيج يعني على شكل امطار او ثلوج او دو نيج. واضح؟ اذا اعيد l'eau de la mer s'évapore, l'air refroidi devient des gouttes d'eau qui forment des nuages et l'eau tombe sous forme de pluie ou de neige. واضح؟ إذا ندوزو l'exercice 2. je lis les phrases et je dis ce qui est vrai ou faux. يعني غنقراو هاد الجمل وغنقولوا شنو هو اللي صحيح او شنو هو اللي خطأ. les nuages sont blancs. est-ce que les nuages sont blancs؟ واش السحاب كيكون ابيض؟ اذا صحيح. اذا غنقولوا vrai. واضح؟ vrai هي v r a i. la pluie tombe du ciel يعني السماء تمطر من السماء تسقط من السماء. اذا صحيح vrai. عندنا le soleil brille la nuit يعني le soleil هو الشمس brille يعني يسطع في الليل. اذا خطأ. اذا ماشي le soleil brille la nuit هي la lune هو القمر هو اللي كيظهر لنا في الليل. اما الشمس كتظهر لنا في الصباح يعني في النهار. لو سي لا في يعني الماء هو الحياة. اذا فغي بطبيعة الحال ان الماء هو الحياة. ندوزو troisième exercice. je réponds aux questions pour informer sur l'eau. j'utilise sur la mer, dans les rivières, la montagne. يعني هنا قالك غنجاوبوا على الاسئله باستعمال pour informer باش نعرفوا على الماء باستعمال هاد الكلمات. واضح؟ عندنا هنا au va l'eau de la pluie يعني فين كيمشي الماء ديال الشتاء. au va l'eau de la pluie. اشنو غنقولوا l'eau de la pluie يعني va dans les rivières.
واضح، يعني كيمشي في الأنهار، واضح، لي ريفيير اي لا مير، وكذلك في البحار. إذا غنكتبو دون، باش نجاوبو غنكتبو دون لي ريفيير و سور لا مير، واضح. لا لا منديروش سور، دون لي ريفيير اي لا مير، ماشي سور اي لا مير، يعني كيمشيو لنا في الانهار. لاحظوا معي هنا كيتدفقوا في الانهار والبحار. اذا اون فوار دو لا نيج، يعني فين يمكن لنا نشوفوا الثلج، يعني سور لا مونتاني. وشوفوا معايا الصوره هنا، عندنا لا نيج في اعالي اولا في قمه الجبال، في اعالي الجبال، يعني غنقولوا سور لا مونتاني، واضح، سور لا مونتاني. ندوزو ليكزيرسيس 4. j'écris 3 phrases pour montrer l'importance de l'eau، يعني غنكتبوا 3 ديال الجمل باش نبينوا اهميه الماء. عندنا هنا الصوره الاولى اش كنلاحظوا فيها اطفالي، عندنا واحد الطفله كتشرب الماء، يعني une fille boire de l'eau. هنا عندنا مجموعه من الحيوانات كذلك يشربون الماء، يعني des animaux qui boivent de l'eau. et la troisième image، طفل يقوم بالاستحمام، واضح. اذا un enfant qui fait sa douche، يعني qui fait sa douche، واضح. اذا باش نكتبوا هاد الجمل غنكتبوا لي زوم يعني الانسان والحيوان، لي زوم اي لي زانيمو بواف دو لو، يعني اول جمله غنكتبوا لو اي امبورطونت، يعني الماء مهم جدا، ولا لو سي لا في. لو دائما كنبداو بلا ماجيسكول، اي امبورطونت لان عندنا لو سي ان نون فيمينين. اي امبورطونت pour قلنا لو اي امبورطونت pour les êtres vivants، يعني هو مهم او لا ضروري بالنسبه للكائنات الحيه، les êtres vivants هو الحياه. قلنا يعني لو سي لا في. قلنا عاوتاني لي زوم اي لي زانيمو بواف دو لو، على حسب اللي عندنا على حسب اللي عندنا في هاد لي فراز، في هاد الصور عفوا. غنقولوا نكتبوا قلنا لي زوم اللي هو الانسان، لي زوم اي لي زانيمو يعني هما الحيوانات، بواف يعني يشربوا، بواف دو لو، بواف دو لو. وهنا عندنا ان غارسون qui prend sa douche، يعني غنقولوا un enfant prend sa douche pour être propre، يعني باش لكي يصبح نظيفا. troisième phrase، اذا هذه لا première phrase، هذه لا deuxième et هذه لا troisième. اذا قلنا غنكتبوا l'enfant اللي هو الطفل، l'enfant prend sa douche يعني يستحم، prend sa douche pour être يعني ليصبح أو ليصبح pour être propre هي نظيف، pour être propre. إذن je répète les 3 phrases. L'eau est importante pour les êtres vivants. Les hommes et les animaux boivent de l'eau. L'enfant prend sa douche pour être propre. هكذا أطفالي كنكونوا كملنا لي باج ديالنا 138 و 139 من الوازيس ديمو. كنتمنى ان شاء الله الاستفاده للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.